ما عرفتش بغيت ندير فيها شي واحد خاسر في المونتاج. يو السلام عليكم الدراري ومرحبا بكم في فيديو جديد. بعدا قبل ما نبداو الصواب لازم رمضان مبارك سعيد يا ربي بقى صوتي بحال هكا على جميع الامه الاسلاميه والعربيه، ولا يدخل عليكم هذا الشهر بالصحه والسلامه باش ما تموتوا ان شاء الله. نعاود لكم القصه عشان ما نقدرش ندير شي حاجه بلا قصه. شحال هذيك صورت شي سبرديلات بيان سور هاي لا فيديو ديال السبرديلات، اي صورت واحد التصويره اللي كنت فريمون بغيت نصاوب، بغيت نعطيها الوقت اللازم ديالها. في ان سيغتان مومون تخسر ليا فوتوشوب، ما بقاش كيبغي يخدم ليا في بيسي نهائيا. دابا تقريبا 3 شهور او 4 شهور وانا ما خدمتش الفوتوشوب، يلا صايبته غير اليوم. اي طاحت لي واحد الفكره حتى انا ذكي بحال شي ذكي. اشنو قلت؟ غادي نشدو هذيك التصويره ونعطيها للدراري تيخدموا فوتوشوب ياك كوم مشي تشالنج يخدموا فيه شويه الكرياتيفيتي ديالهم. خصهم يديروا فيها شي حاجه، يديروا لها شي لعيبه، يصنعوا فيها شي حاجه بحال شي اشهار، بحال شي جرافيك ارت، بحال شي ارت وورك. اي فوالا صيفطوهم ليا. ما كنتش غادي ندير هاد لا فيديو هادي مي بيسكو كاينين بزاف، تقريبا كاينين شي 25 تصويره ولا شي 20، ما غاديش يجيوني في بوست واحد في انستغرام، سو قلت نديرو فيديو في يوتيوب. سو مرحبا بكم في هاد لا فيديو هادي. الا كنتي اول مره كتفرج في هاد الكماره هادي، في هاد الفاتشه هادي، هاد الفاتشه دي بوغوس بحال شي بوغوس، مرحبا بك سيدي، الله يبارك فيك. ما اسمي ديال لاشين عرفتش انني فيلم ميكر وانني فوتوغراف. سو فوالا الا كيعجبك الدومين هذا انضموا وانستغرام ديالي حتى الاخر ولا دابا المهم هو هنايا حيت هو فين درت تشالنج. سو قبل ما نبداو انا ما كنكريتيكي حتى شي واحد ولا ما كنقص من الخدمه ديال شي واحد، غادي نهضر معاكم ان كليون، يعني كوم شي واحد اللي صيفطتي ليه الخدمه اي شاف هذاك الشيء وغيعطيك دي نوت ولا ملاحظات، سوا اللي موديفي ولا اللي غادي خصك تبدلهم، حيت هادشي كاين في الدومين. ماشي كنقول لك ستات بغيت لوغو غادي تصيفط لي لوغو غادي تردوا لي، لا خصني نبقى معاك ديما في لي ريفيزيون، واش اوكي واش هادي صافي نبدلو هادي نبدلو لي بوليس نبدلو الفون، هادشي راكم عارفينه. دونك غادي نبداو باول صوره اللي هي هادي. اوكي سو هادي اول حاجه، اول اوبسيرفاسيون مشات ليا هو ان ديك البوبين ديال الخيط ما تحيداتش، كان خصها تبقى و سا ديبون دابا كلو الفيزيون ديالو. انا جو بريفير ان هذيك البوبين تكون تحيدات ديال الخيط. اي هذاك اللعيبه اللي فيها الورد الفوق ولا ديال الشجر كدي لي الشوفه، يعني في بلاصه ما انا غادي نركز على سبرديله مشات عيني نيشان داك اللوغو ديال نايك اللي اللور. اي بيان سور هذاك اللعيبه خضر لي الفوق، سي كو دي زيليمون اللي ما جوج مع بعضياتهم ياك. مي ديجا انا ما غاديش كل واحد نقول ليه تبارك الله عليك حيت فريمون ما حد درتي هاد الانيشيتيف تو. بعدا انا فرحت ملي وصلوني لي روتور وصلوني لي ميل، انا فرحت. اي بيان سور الا عطيتك شي ملاحظه راه ماشي باش نقص منك، راه غير باش تكون احسن بيان سور. دونك كيف ما هضرنا هذيك اللعيبه من الاحسن كانت تحيد. واللوغو ديال نايك فوالا دابا لعبتي لا 3 كولور، الاخضر والاحمر وهذاك البيربل ديال اللوغو جو بونس ما جاش في بلاصتو. سو جو بريفير ان داكشي يكون اسي بازيك اي سامبل وكلين وتبان لي سبرديله، حيت هي لو بروجي، هي البرودوي انيسيال ولا المهم في هاد لا فوتو كامله. سو هذه كانت بوغ لا بروميير فوتو من 1 حتى ل 10. غادي نعطيك الصاد 6 على 10. درتي محاوله زوينه، خدمتي خدمه زوينه، فو جوست ديفلوبي هذاك الشيء. بيان سور كنت غراضي بها فهمتي، زعما انا كليون غادي نشدك ونجلس معاك ونقول لك لا عافاك حيد هذه دير هذه رد هذه حيد هذه حتى تخرج الصوره كلين، يعني ماشي ما تاخذش فيك، بالعكس زوين هادشي. جود جوب. اوكي دوزو الثانيه. اي فوالا دابا بدينا كنطلعوا في لابار. انا صراحه داكشي ما كلاسيتوش، داكشي اللي تيليشارجيتو كنوريه لكم وحده ورا وحده. سو انليست the best Nike Air فوالا اوف ستايل نيو ديفينيشن. فوالا زوينه عجبتني بزاف. كاين سميتو كاين دوبل اكسبوجر ديال السبرديله دو فوا، كاين تكست، كاين لعبتي على سبايدر في الجنب، سبايدر حتى في الكتابه. اي لايك ات. وحتى لي كولور داكشي غري كلين زوين. سو جود جوب. يعني تقدر تكون كشي انونس، زعما شي انونس ديال شي برودوي جديد، تقدر تكون بحال هادي زعما وي كان تشيك زعما هو مول شي نايك وانا راه مول نايك مو والو. سي جوست كان ممكن نبدل معاك لو فون ديال الكتابه باش كتمشي نايك اير، نتاكدوا جوست من لي مو واش يجيو في بلاصتهم، يعني واش داكشي واش لي مو كيعطيو فالور للسبرديله. دونك غادي نعطيك الاخ ديالي 8 على 10. 8 على 10. شكرا
for thanks for كنكتبها لكم هنايا باش كتمشي ليا لونجلي. سو موفين اون لحاجه اخرى عاوتاني. اوكي سو اير نايك اير درتي لها داك ليفي بحال شي حاجه مقطعه ولا شي حاجه ديال شي ورقه قديمه. اي لايك ات بات هذيك البوبين ديال الخيط بقات جو سي با بوركو خليتوها بجوج مي بون كا وورك زعما كارت وورك زوينه بزاف. زقلتي هاد العود في الجنب اللي هو كان خصو يتحيد اي صافي. جو بريفير جوست كون قربتها واحد شويه وسونطريتيها على الوسط باش كيف ما قلت لك العين ديالي تمشي ليا نايك نيشان ما تمشيش ليا لبلايص اخرين. بات ثانك يو. كاين تحت اللوغو ديال نايك اير كاين ديك لعبات بيضين دي بوين شي ستيل زوين. كون حيدتي هاد لابوبين هادي وهاد العود هذا حيت هادشي مهم بزاف في الخدمه بيان سور. اكثر نعطيك استاذي 7/10 حيت جي ترو ايمي بورتون كو بغيت يكونوا دوطخ كولور ما يكونش كلشي بيض باش تهرج شويه مي فوالا ذاتس ات. مي كوم اسي زوينه. سموكين اوكس نيكست او سيفون. اوكي نشوف. او جاست دو ات. بدلتي ميم حتى اللون ديال الثوب درتي داك لي كولور جادور. خليتي ديك بوبينه ديال الخيط درتي فيها انستغرام ديالك. اوكي استغليتيها من واحد الناحيه. انا جوست جو بريفيري يكون الكادراج حيت باقي السرتم ديال الدار كيبان ليه دونك تقدر تكادرها واحد شويه بحال هكا وتدخل فيها نيشان يعني تكون افيش زوينه. مي الكتابه لو فون ديال جاست دويت جا واعر بزاف داكشي جا كي فهمتي كي داك الدريب هابط من التحت. بدلتي لو كولور ديال السبرديله بون باقي شي واحد مبدل لي كولور مي تبارك الله عليك زوينه بزاف. انا صراحه عجبتني هاد السبرديله في هاد لي كولور السبرديله اوريجينال دونك انا جو بريفير كنت حيدات لابوبين ودورتي في الكادراج ديالك شويه وجبتيها ليا لاصقه وفيها ديك جاست دويت وبهاد لي كولور وخاص اللوغو ديال نايك. المهم شي حاجه اللي كيف ما قلت لك يعني غادي نجي نجلس معاك ونكملوها حتى يعطينا واحد برودوي فينال. اي ويل تشيك زعما كنت كليون ناخذها ما غاديش نهضر بزاف وغتخلص بيان سور. سو اي ويل جيف يو ا برودر 8/10 8/10 بيرفكت. والله عجبتني فو جوست فيناليزي فهمتي ديك لا توش فينال. جو بونس زربتي جو بونس ما عطيتكمش ديلي فهمتي ديلي عالي ولكن صافا اي لايك ات. سو ساد ماجور. اوكي سبرديلا دوك البالون دوك المنطاد نايك في الجناب اي لايك ات. ماشي كوم افيش بروفيسيونيل ما تقدرش تكون بحال دابا شي كوفر ديال شي ديسك. جو بو زعما جو بو لا بروندر سينون داكشي كلين تقطع كلين. درتي كلشي ناضي يعني ما بانش ليا الديفو في لا فوتو واخا كنزومي ما بانش ليا شي حاجه تبارك الله عليك برو. جوست كون كان ديك الباك جراوند شويه بلوري اكثر يعني يكون فيها باش ما يمشيش ليا عيني لهذوك عباد الشمس بلي فريمون صبر ديال الوسط وتكبر واحد شويه ذاتس ات. فوالا ثانك يو برو. غادي الا خديناها كارت وورك غادي نقول لك 8/10 بيان سور. نقيه زوينه حنينه خصها شويه ديال الموديفيكاسيون ان غير تسونطري داكشي الوسط و وي ار ان بيان سور على انستغرام ديال كل واحد كاين لتحت بيان سور. الا بغيتو تشوفوا كيفاش وراكم ولا شي حاجه دخلوا دويو معاه. اوكي ليتس سي هاد اللعيبه هادي نايك اير فورس كلين تقدر تكون افيش ولا شي انونس ديال شي تبديله غتخرج. كاين شادو لتحت هذيك كركز عليها بزاف. اللوغو ديال نايك اللور. الملاحظه الوحيده اللي عندي هو ان اللوغو كان واحد شويه صغير والاير فورس اللي كتبتي الفوق تكون دير ليها الفون ديال الاير فورس يعني البوليس ديال الاير فورس مي باك جراوند في لون واحد باش نمشي عيني نيشان السبرديله ديريكت. اي لايك ات صات بيرفكت 8/10 ديالك نادينا. كاين شباب اي ندوزو للصوره واحده اخرى. اوكي تشاندر الرعد نايك اير فورس نايك ويرد ذا فيوتشر جو بونس رايت قلبتي الاير والاي ذا فيوتشر. كاين اللوغو ديال نايك لور كاين الرعد نايك زوينه.
عندي اوبسيرفاسيون وحده سي كو بحال جاني البيض بحال جاتني ترو شارجي فهمتي. انا جو بريفيري يكون كانوا واحد جوج ولا ثلاثه ديال الرعد ديزين ورا السبرديله تكون زعما السبرديله بابين زعما كتبان خارجه عندي. اي ويل تشيك زعما بلا ما موديفي شي حاجه. او الفو فيغ اتونسيون لي فوت دورتوغراف. دونك على ديك الخطا ديال ريت ولا رايت فيوتشر غادي نعطيك 7 على 10 7 على 10. مي كاونغلوب ناديه اصلا هادشي كيتصحح في الريفيزيون ديال ليماج فينال. هادشي نقدروا نصحوه بلا حتى شي مشكل.